الا شفتو دابا كاين سطح تما، هذيك الشجره ماشي هذه اللي واقفه طايحه، هذيك اللي طايحه تما في الاول كانت في الزبل، هما دابا عاد جاو موالين الزبل. هاد الشجره هذه اللي كانت هنا، هذه راه لقيتها لهي، هذيك تما راه كانوا هذا كان طرود الزبل، شديتها من تما حطيتها هنا. حنا دابا المغاربه عندنا داكشي بالمقلوب، هذه اللي خاصها تحلل في التراب كنخليوها في الزبل، كنلحها في الزبل، وهذه اللي خصو يكون الزبل، اللي خصو يمشي الزبل كنخلوه في البلاصه ديال الطبيعه. عندنا كلشي مخربق، وكلشي كاع التخربيق اللي عندنا في عقلنا وحياتنا راه كيبدا من هذا الشيء الاساسي ديال الحياه الاساسيه ديال الطبيعه، ديال التعامل ديالنا مع الطبيعه، التعامل ديالنا مع الجسم ديالنا، مع العقل ديالنا، وهذا الشيء كلشي كيبدا من هنا، كاع المشاكل تبدا من هنا. الا ما احترمتوش الطبيعه وتصرفتوا مع الشجر ومع الحيوان الميته ولا مع اي حاجه اللي فيها الحياه ولا كان فيها الحياه، يلا ماتت، كتعاملوا معها بحال الزبل، راه كتقتلوا راسكم قبل ما تموتوا، كتقتلوا راسكم نفسانيا، كتقتلوا راسكم زعما فهمتي في المشاعر ديالكم، كتقتلوا راسكم مع التواصل ديالكم مع الحياه، مع الطبيعه، مع الاشياء المقدسه. ديك الساعه واخا تصلي واخا تامن بالله ما غتطفرها ما والو، حيت الاساس هذاك التواصل الاساسي هرستيه قطعتيه، والاساس ديال التواصل مع الحياه ومع مع كل شيء اللي فيها الحياه، كتقطع التواصل ديالك مع الاله اللي كتامن به، ولا مع الخالق، ولا اللي بغيتي تسميه، ولا مع الطبيعه، ولا مع الكون، ولا مع الله الخالق. هذاك الاساس للحياه. الا بغيتي تتواصل مع الاساس الحياه، على الاقل ماشي على الاقل، خاصك ضروري تبدا تواصل مع الطبيعه، تواصل مع الحياه النباتيه، الحيوانيه، المناخيه، زعما الشمس، الشتاء، الارض، زعما الثلج، الماء، الريح، العافيه، هادشي كله خاصك يكون عندك واحد الانسجام معاه. الا ما كانش عندك انسجام معاه دابا هما كيلوحوا هادشي غادي نلوحوا تما، هادشي نشدوه غنلوحوا هنا. هذا ماشي زبل، هادشي تما اللي كتشوفوا، زبل، هادشي ماشي زبل، هادشي اللي كاين هنا هذا خصو يتلح في الزبل. هذا اللعيبه، هذه الماكله، ما خصهاش تلح في الزبل، هذه راه كتحلل، هذيك خصها تلح في الزبل، هذيك الميكا، اي حاجه اللي فيها الميكا خصها تلح في الزبل، حيت الميكا بيسكو ما كتبقاش تحلل في الارض. عندنا ماكينات اللي كيذوبوهم وداك الشيء، واخا هما كيلوثوا، ولكن على الاقل حيت هذاك الشيء راه حنا خلقناهم، حنا كنضروا بهم راسنا وكنضروا بهم الارض، ولكن على الاقل الا بغينا نرجعوهم شي حاجه اخرى ولا نعاودوا فيهم استعمال، خصنا ضروري نذوبوهم ونديروا بهم شي حاجه. ما يمكنناش نخليهم في الطبيعه بحال هكا، راه كنضروا راسنا وكنضروا الطبيعه، وفاش فوق ما كضر الطبيعه راه كضر راسك، فوق ما كضر الطبيعه كضر راسك، حيت حنا راه طرف من الطبيعه، فهمتوني. وهادشي راه مهم بزاف. الله يخليكم ديروا هادشي في بالكم وغيروا حياتكم. كل واحد فيكم راه يمكن له يدير هادشي غير مع نفسه، وما تقولوش لا انا بوحدي الا درتو غيضحكوا علي الناس، ولا لا راه هاتي راه الا درت هادشي بوحدي راه غيضحكوا علي الناس، ولا فهمتي، لا ما نبقاش انا نغير العالم بوحدي. راه ماشي شي واحد كيقول لك غتغير العالم بوحدك، ولا انا كنقول لك غنغير العالم بوحدي. حنا كل واحد خصو يبدا مع نفسه، الا بديتو مع نفسكم، كل واحد بدا مع نفسه كيدير شي حاجه، على الاقل شي حاجه صغيره، الاخر غيشوف ولا يتعلم منه، وبحال هكا حنا غاديين. علاش دابا المغرب كله عنده مشكل، عنده بزاف المشاكل؟ علاش حنا عندنا بزاف المشاكل ديال التواصل بيناتنا؟ عندنا مشاكل ديال مخلين الكريساج، مخلين المشاكل طارين، حتى واحد ما كيوعي الاخر على الاشياء اللي يمكن نديروا على الحلول. دابا شي واحد كيتكريسا كتخليه ما كتدخلش، كتشوف شي حاجه اللي ماشي هذيك تتسكت، راه داك الشيء اللي خايب غادي كينتشر. ولكن الا كل واحد بدا كيهضر، كل واحد بدا كيدير شي حاجه، كل واحد بدا كيغير حياته ولا كيغير غير شي حاجه صغيره، هذاك الشيء حتى هو غينتشر. نتوما داك كيحصل لكم غير الاشياء الخايبه اللي كينتشروا، حتى الحوايج الزوينه اللي كينتشروا. الا بغيتوا الحوايج الزوينه تنتشر خصكم تبداو ديروا الاشياء المزيانه، ماشي تبقاو ديروا الحوايج الخايبه، حتى الحوايج الخايبين كينتشروا كيما الحوايج الزوينين كينتشروا. وشكرا.